ابنكو اخوكو بيحبوكو زي ما بتحسبوها اي مكان انا موافق، بس انا بقول لكم جد عندكو جلد وعندكو كمية حب لما بتطلع بجد اقسم بالله عمر ما لبنان ما هيقع في حياته طول العمر طول ما اللبنانيين موجودين فيه بجد. فاللي انا شايفه ده هو ده اللي احنا بننادي بيه من الاول، قلنا الحب الحقيقي هو اللي يحلي مرار الايام وانغلبتنا دموع عينينا نندهله بيجيلنا اوام لانكوا جواكوا حب فبتناديله وتلاقيه مش يعني مش معدوم من عندكم، انتوا جواكوا حب، الحياه تاخدنا تكعبلنا تلعب لعبتها معانا مش مشكله، بس اول ما اللبنانيين بيروح حاطين ايديهم في بعض في ايدين بعض اقسم بالله حديد فولاذ ربنا معاكم. انا بفكركم لبنان هيرجع اجمد من اول مليار مره ان شاء الله. قول يا رب. حاضر الحب الحقيقي هو اللي يحل مرار الايام. الراجل ده من اجمل الناس اللي انا قابلتها في لبنان، اللي عامل لكم الحفله الجميله دي وصاحب شركه فيلفت. سقفوا له جامد احمد، سقفوا له جامد بجد. وعايز اقول لكم بجد والله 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 مش انا بس، كل الناس اللي جت شايلها جوه عينيه والله بجد، واجهه مشرفه ومحترمه وتليق بلبنان بجد. احمد حبيبي احمد، متشكرين احمد. واتمنى ما فيش مطرب في مصر لما يجي يقف هنا يدوق حلاوه لبنان بجد وشعب لبنان الاصيل المحترم.